قلت لك الزوايل القذار اللي كانت تسوى 14 مليون عاد يعطوا فيها 6 ملايين. النعجه كان 14 مليون غير العام اللي فات كانت ايه. 14. كانت تسوى، دوك راه تسوى 6 ملايين، 5 ملايين وما تباعتش. اللي يلحق يقول لك اخويا العلف قال ما يشريهاش، وكيما يشريهاش عنده حق، نعطي له الحق. النعجه تاكل بزاف. نعطي له الحق. نخالة يجيبوها قاي تراب، يقول لك 600 الف ويبيعوها قال المعرفة. هذا القليل ما يلحقش كاع، اللي عنده 20 و30 شاك كذا والاخر يصرف ويقدر يصرف. حالي هذا اللي نقول. صافي تاكل في بعضها بعضها. تاكل في بعضها بعض، حال كي نقولها تاكل ولا قاي في بعضها بعض حاي. فيها لجل الألف، لجل الألف الويزة. شوفوا ما شاء الله، شوف الله يبارك. والله غير لجل الالف. والله يقبل يعطوا لي فيها 100، والله ما نبيع. انا راك تبيع فيها. ما عنديش نوكلها يا ودي، ما عنديش نوكلها، ما تموتش عندي، ما تموتش عندي. ما كانش نخاله، ما كانش الشعير. ايه. واش نوكلها انا؟ الله غالب. لا، لازم، اسمع، لازم، اسمع، لازم الدولة دير لنا الحل. لا لا، مش هكذا، الثروة غادية تروح، الثروة غادية تروح. انا ما تموتش عندي، انا نبيع، ما تموتش عندي. حول، وش بيه؟ شوف ما شاء الله. انا راه عندي هارون. قلبنا. هارون، انا راه عندي. عندهم شهر. عندها 15 شهر. 15 شهر. 15 شهر. عطاونا نص سوق من هات لك هات لك. من الألف على بالك راه في 15 هات لك هات لك هات لك فيديو تاعك ها. عطاوني فيها 15 مليون. هذه عندك. قلب، شوف المهره، ايه اليوم في السوق. صورها صورها. سواق فاتو عطاو فيها 51، سواق فاتو هذه عطاو فيها 51 مليون، سواق فاتو عطاو فيها 51 مليون، واليوم عطاو لي 15 ونص، وها راها ما لقيت نبيعها، ما لقيت نرجع. راهي الجوع. يا وانا كان عندي العلف وعندي ذيك ما نبيعهاش، هذه ما نبيعهاش نخليها. هذه ما تباعش، هذه ما تباعش. ما نبيعهاش، ولكن هاك تشوف السوق، تشوف الحياة، والحياة ما كان والو. لقنا الدولة، شوف، لقنا ربي والدولة تدير لنا حل. صحيح. هذه هي.